السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم تيب 3. غنشوفوا لي سيكونس لي ليست اي لي زونسومبل. اول حاجة غنبداو بها هما لي سيكونس. اون سيكونس ولا واحد السلسلة ou bien suite est une énumération des expressions séparées par des virgules. On accède à chaque élément par son range. يعني انه هما فقط دي زيليمون كنفرقوا بيناتهم بلا فيرغول ونقدروا ناكسيديو لاي واحد فيهم بلا ديس ديالو ولا بلو ديالو. بالنسبه للديكلاراسيون كما كنديكلاريو اي فاريابل اس ان باغ اكزومبل لا سيكونس الاولى دو بوين ايكال ا فيرغول دو بي فوا دو بي موان سي كنفرقوا بيناتهم فقط بلا فيرغول. واحد لا سيكونس ثانيه فيها ارقام واحد جوج جوج اس 3 يمكن نعملوا واحد لا سيكونس انطلاقا من دي سيكونس اخرين كنسميو ليها لا كونكاتيناسيون. اس 3 هي الكونكاتيناسيون ديال اس 1 مع اس 2 مع واحد الحرف اخر اللي هو ا. هي كتافيشي لينا كل ليست شنو فيها. داكوغ. باش ناكسيديو لكل اليمون قلنا اننا يمكن ناكسيديو بلوغون ولا بلانديس. يعني مثلا هذه هي اس 3 نقدروا ناكسيديو ليليمون الثاني والثالث والرابع من ليليمون الثاني حتى ليليمون الرابع. ها هي اس 3. ليليمون الاول هو ا دونك ليليمون الثاني هو 2 بي موان سي الثالث هو 1 والرابع هو 2. ها هي افيشاتهم لينا. وبالنسبه لاس 3 واس 3 عاود بغينا ناكسيديو لليليمون 5 اللي هو ا اللي هو 2 غتافيشي لينا عادي. Signalons que les séquences ne sont accessibles qu'un seul lecteur, c'est-à-dire l'affectation est interdite. يعني أنه مثلا هنايا ما نقدرش نجيو ندير S3 دو 5 reçoit par exemple واحد لا فالور نافيكتي لها واحد لا فالور. بالنسبة لي سيكونس هادي انتيردي، إلا درتيها غتطلع لك ايرور، تقول لك راه ما يمكنش نعطيو شي فالور لهادي. هو هذا ليكزومبل هنايا مثلا S3 جو 1 reçoit 1 error cannot assign to an expression sequence. Pour construire en séquence, on peut soit écrire la liste des objets séparés par les virgules, la méthode الأولى نكتبوا لي زيليمون كاملين ونفرقوا بيناتهم بلا فيرغول. لا ميثود الثانية soit utiliser l'opérateur دولار. هذا كنستعملوه ملي كيكون عندنا واحد ليليمون كيتعاود بزاف ديال المرات بحال مثلا في هاد لا سيكونس هنايا عندنا جوج معاودة جوج المرات يمكن نديرو جوج ونديرو دولار وتعاود جوج المرات. soit utiliser la fonction sec dont la syntaxe est sec expression est. بالنسبه لهذه ديال السيك كنستعملوها ملي كتكون عندنا لا سيكونس ديالنا يمكن نكتبوها على شكل بحال واحد الفونكسيون بحال واحد ليكسبرسيون. مثلا لا سيكونس ديالنا غتكون فيها مثلا لي كاري ديال لي نومبر غندير مثلا سيك هاد ليكسبرسيون غندير فيه اي او كاري وغندير اي كيفاري ليا باغ اكزومبل ما بين واحد لا فالور وواحد لا فالور نديرها هنا باغ اكزومبل يكفي انه مثلا ندير واحد ال ايكوال تو سيك كنديرو اول حاجه ليكسبرسيون باغ اكزومبل قلنا اي او كاري فوالا فيرغول وكنديرو اي القيم اللي غياخذهم اي. هنا بالنسبه لاي نديرو القيم ديالو غير مثلا نديرو من واحد فوالا حتى باغ اكزومبل 4 افيشاهم ليا 1 4 9 16. داكوغ. قلنا بالنسبه لهذه ديال لي غور يمكن اننا نديرو واحد لا سيكونس ايكالا نول يعني خاويه ما فيها حتى شي حاجه لا سيكونس فيد. pour répéter un élément on utilise l'opérateur dollar اللي هو هذا اللي قلنا. باغ اكزومبل هاد لا سيكونس هادي غيكون فيها ا جوج المرات و ايكال 5 د المرات. Pour concaténer deux séquences, on utilise l'opérateur virgule, déjà شفناها. La commande op, déjà شفناها, permet de retourner la séquence formée des opérandes de l'expression expression. يعني كترجع لك نيت هادوك لي زيليمون اللي كاينين في لا سيكونس. باغ اكزومبل هنا درنا op عطيناها expression ماشي سيكونس كترجع لنا لي زوبيراند اللي شفنا. هنايا ا لوبيراند الاول، لوبيراند الثاني موان y فوا a بلس y بلس z حيت عندنا هنا لي بارونتيز كيلعبوا دور، يعني هذا كامل كتعتبروا بحال اوبيراند واحد. وعندنا 3 زيت هادو هما لي زوبيراند اللي عندنا. لا كوموند سيك بيرمي à l'utilisateur de réaliser des listes à partir d'une formule générale شفناها باغ اكزومبل هنايا سيك دوكا فيرغول كامل 1 حتى ل 7. دابا لي ليست. Une liste de type liste est une énumération ordonnée des expressions entre crochets séparées par des virgules. Autrement dit, une liste ni plus ni moins qu'une séquence entre crochets. هذا هو الفرق انها كتكون انيميراسيون اللي هي اوردوني وباش نتحصلوا عليها يكفي انه ليكسبرسيون ديال لا سيكونس غنديرو اونتر دي كروشي. وبالنسبه لهنايا في لي ليست راه لاسينيمون ولا لافيكتاسيون بوسيبل انك دير لافيكتاسيون سون اوكان بروبليم. الوغ لا ليست فيد سون
اونتر دي كروشي ما كنديرو بيناتهم والو الا بغينا لا ليست فيد. لا سيكونس كنكتبو نول، بالنسبه لا ليست فيد كنكتبو بين لي كروشي حتى شي حاجه. اس باغ اكزومبل هذه واحد لا سيكونس فيها 1 2 3 وبي 3 د المرات والفا وبيتا. الوغ لا ليست انطلاقا من هاد لا سيكونس هادي غنديرو ال 1 دو بوين ايغال ولا غوسوا اس اونتر كروشي. احنا كونا واحد لا ليست ديالنا. واحد لا ليست يمكن نكونوها حتى هي بالاكسبرسيون سيك 2 فوا ك كامل 2 حتى ل 5. Note, les listes sont accessibles en lecteur et enregistrement. هذه اللي شرحناها دابا ديال l'affectation. Contrairement aux séquences qui ne sont accessibles qu'un seul lecteur. Les séquences ما يمكنش نديرو l'affectation. C'est-à-dire l'affectation est autorisée في les listes. On peut modifier une liste au cours d'un programme. يعني par exemple هنايا on accède à chaque élément de liste par son rang. دائما l'affectation est autorisée. il2 de 1 غنرجعها تكون كتساوي دبل في. ملي غنعيط على il2 غنلقى بلاصه الرقم الاول اللي كان عندي غيرجع دبل في. في الاول كان عندي 4 دابا رجع دبل في. La commande op permet de transformer une liste, une séquence nops dans le nombre des éléments du liste. هذه ديجا شفناها. D'accord. La commande op permet de transformer une liste en séquence. يعني كنعيط للأوب كتافيشي لي زوبيراند اللي هما هادو. إذا شفتو لي زوبيراند هادو راه بحال ليكسبرسيون ديال هادي ديال لا سيكونس. اون اوبس كتعطيني هذا كتعطيني لو نومبر ديال ليليمون دو ليست. شحال من اوبيراند عندي. D'accord, شفنا هنايا op L2 نوبس 4. Pour modifier une liste, on peut aussi utiliser subs ou subs op. اللي الا بغينا مثلا موديفي واحد اللي موديفي subs حتى هي شفناها. سوا كنديرو لافيكتاسيون ديريكتومون كنعيطو ليليمون بلوغون ديالو كنعطيوه لا فالور، سوا subs كنديرو L2 باش يتبدل في L2 ماشي غنكونو واحد لا ليست اخرى ولكن في L2 نيت اللي عندنا subs w غنرجعوه بالقيمه ديال A1 L2. داكور ها هو كان عندنا هنايا دبليو في رجع A1 subs op لوبيراند رقم 3 غيرجع غاما. لوبيراند الاول الثاني الثالث غيرجع غاما. داكور. بالنسبه لسبس كنعيطوا ليليمون ديريكت. subs op كنعيطوا للرقم ديال لوبيراند. لو تيست بوليان member permet de savoir si une expression est un membre de liste. باش نعرفوا واش واحد ليكسبرسيون ولا واحد ليليمون واش كينتمي لديك لا ليست ولا لا. member غاما L2 واش غاما كاين في L2 true. member epsilon في L2 واش epsilon كاين في هاد L2 ما كاينش دونك طلعت لينا false. دابا غنشوفوا les ensembles. Un ensemble de type set est une énumération entre des accolades. هي كنديروها entre des accolades. Des expressions séparées par des virgules, les éléments ne sont pas ordonnés et chaque élément ne figure qu'une seule fois. يعني هنايا هي بحال قلتي l'ensemble هي séquence ولكن ما فيهاش لي زيليمون اللي هما ريبيتي. واحد ليليمون كيكون عندي غير مره واحده. C'est-à-dire les éléments en double sont supprimés. يعني الا كان عندي شي élément مدوبل راه كيتمسح اوتوماتيكمون. عندنا هنايا صوبنا مثلا l'ensemble فيد حتى هي كنديروها entre des accolades فيد. عندنا مثلا هنايا واحد لا سيكونس فيها ا جوج المرات و بي 3 د المرات و الفا و بيتا و لونسومبل او كنديرو ديك لا سيكونس اونتر دي زاكولاد. الا شفتو هنايا ا غير مره واحده واخا عندي هنا جوج تمسح بي عندي 3 د المرات غير مره واحده. داكور يعني لي زيليمون اللي هما دوبل كيتبريماو اوتوماتيكمون. On accède à chaque élément de l'ensemble par son rang mais l'affectation est interdite. نقدروا نوصلوا لاي élément بلوغون ديالو مي l'affectation est interdite. علاش؟ حيت قلنا باللي هادي باللي لونسومبل راه هي بحال لا سيكونس مي سون ريبيتيسيون. مادام في لا سيكونس لافيكتاسيون هي انتردي دونك راه حتى في لونسومبل لافيكتاسيون غيكون انتردي. هنايا باغ اكزومبل بغينا ليليمون الثاني اللي هو بي، بغينا ليليمون الثاني والثالث اللي هما بي والفا. الا درنا هنايا لافيكتاسيون ايرور كنوت اسيني اسيت. اوب دائما نفس القضيه. نوبس حتى هي نفس القضيه ديجا شفناهم سي با لا بين باش نريبيتيو. Pour modifier un ensemble, l'affectation étant interdite, utilisez sub ou subs op. دونك الا بغينا نبدلو هنايا واحد ليليمون في لونسومبل ديالنا نقدروا نستعملوا بهاد ليليمون ديال سب ديال باش نغومبلاسيو بلا سبس اوب. غنديرو هنايا باغ اكزومبل او سبس بي غنعوضوه ببي ان في لونسومبل او. شفتو هنايا ا الفا بيتا رجعنا هنايا بي ان او سبس اوب نفس القضيه عاود كنعطيو لو نيميرو ديال لوبيراند. لو تيست بوليان ديجا شفناها حتى هو نفس البرانسيب.
opération sur les ensembles. même شفناها قلنا كترجعني ترو لا فور فديبون واش الاليمون ابارتي ولا لا. A union B renvoie A union B. يعني باغ اكزومبل فاش كيكون عندك مثلا واحد لونسومبل ولا واحد لا سيكونس ولا واحد لا ليست وبغيتي دير A union B، يعني كتجمع لي زيليمون اللي ابارتيانا A او ابارتيانا B. l'union اللي ديجا شفتو l'intersection les éléments اللي appartiennent à A ou appartiennent à B en même temps. A minus B les éléments اللي appartiennent à A mais n'appartiennent pas à B. Et voilà la différence. يعني les éléments اللي كاينين في A mais ما كاينينش في B. نوبس E قلنا انه كيرجع لنا لو كاردينال دو E ولا لو نومبر ديال لي زوبيراند في E ولا اون جينيرال لا سيكونس لو نومبر دي زيليمون دو سيكونس. باغ اكزومبل عندنا هنايا E وعندنا F وعندنا U اللي هي E union F، يعني لي زيليمون ديال E و لي زيليمون ديال F en même temps. هنايا عندنا دي زونسومبل، يعني الا كان شي اليمون متعاود غيتسبريما اوتوماتيكمون. عندنا الفا وبيتا وغاما ودلتا، وهنا عندنا بيتا ديجا كاين، دلتا ديجا كاين، إبسيلون ما كاينش غيتزاد، في ما كاينش غيتزاد، لامدا ما كاينش غيتزاد. دونك لي زيليمون ديال او كامله زيد عليهم لي زيليمون ديال اف اللي ما كاينينش في او. عندنا اي اللي هي او انترسيكسيون مع اف. الانترسيكسيون يعني لي زيليمون اللي كاينين هنا وهنا او ميم طون اللي هما بيتا و دلتا. وعندنا اف ماينس او لي زيليمون اللي ابارتيان ا اف مي نابارتيان با ا او اللي هما هادو إبسيلون و في و لامدا. Conversion de ces structures, on a vu qu'à partir d'une séquence, une méthode pour générer une liste est d'insérer la séquence entre crochets et pour générer un ensemble, d'insérer la séquence entre des accolades. On a aussi vu qu'avec la fonction op, on se passe d'un ensemble ou d'une liste à une séquence. On peut aussi se servir de la fonction convert pour convertir une liste en ensemble réciproquement. يعني شفنا انه باغ اكزومبل الا بغينا نكونوا واحد لا ليست ولا واحد لونسومبل ابارتير من واحد لا سيكونس، سواء كنديرها اونتر كروشي باش نكونوا لا ليست ولا اونتر دي زاكولاد باش نكونوا لونسومبل، ولا بغينا نرجعوا بالعكس كنستعملوا اوب اللي كتعطينا ديريكتومون لا سيكونس، ولا نقدروا نخدموا بلا كوموند ولا لا فونكسيون كونفيرت اللي ديجا شفناها. قلنا ان كونفيرت كتبدل لنا من واحد لا فورم لواحد لا فورم اخرى، دونك راه يمكن نستعملوا حتى في هذه القضيه هذه. لا فونكسيون كونفيرت بيرمي اوسي دو كالكولي لا سوم او لو برودوي دي زيليمون دون ليست. باغ اكزومبل هنا الا بغينا نديروا مثلا اول حاجه الا بغينا نحسبوا لا سوم ديال لي زيليمون كونفيرت او لونسومبل او بلس، يعني غتجمع ليا لي زيليمون ديال لونسومبل او كاملين غتجمعهم بلس ا بلس الفا بلس بيتا بلس. هنا مادام عندي دي سيمبول يعني غدير غير دير ليا غير العمليه ديال الجمع. كون كانوا عندي ارقام غتعطيني الريزولتا ديريكت. كونفيرت او الضرب ديالهم مثلا لو برودوي، قلنا انه يمكن نحولوا مثلا هنايا او اللي هي اونسومبل لا ليست، او من لونسومبل لا ليست، او لا او لونسومبل. مادام هنايا عندي او كونفيرت رجعت ليا ليست، ابخي غنعاود نرجعها اونسومبل سيت. دونك عندي سواء كندير هنايا سواء ليست سواء سيت سواء سيك. ليست اونسومبل و سيك اللي هي سيكونس.